يا جماعة خلونا نتفق في بعض التصرفات في الحياة ما لها تفسير. يعني ما في تفسير أن الواحد ممكن يشتري ساعة بمئات الألوف وهو يقدر يشوفها بالجوال، بس بالنسبة له لها قيمة. الموضوع نفسه في أستون مارتن. كثير ناس تستغرب من الناس اللي يشترون أستون مارتن، لأن على مر التاريخ كثير اللي استخدموا أستون مارتن يعرفون أنها ما هي بعملية ولا تحفظ سعرها، يعني ينزل سعرها كثير، وما فيها إلا الشكل ويمكن شوي السواقة. بس لو تسأل أي أحد يحب أستون مارتن يقول لك ما يهمني، يكفي إني راكب أستون مارتن. أستون مارتن لهم 106 سنوات قاعدين يصنعون سيارات. في 2014 قالوا إحنا نبغى ندخل سوق جديد. شافوا أن أمريكا أكبر سيارات قاعدة تنباع في السوق هي السيارات الSUVs أو الدفع الرباعي، فأعلنوا عن بروجكت اسمه 001. مصمم البروجكت هذا اسمه ميرك ريتشمان، إنسان عبقري. يكفي أنه صمم سيارة واحدة تشفع له التاريخ كله، الأستون مارتن 177. سوى منها 77 سيارة من أجمل سيارات العالم. طبعاً سوى الفانكوش، سوى الDBS، سوى مجموعة سيارات كثيرة، بس ال177 من أجمل السيارات. فهو اهتم في مشروع البروجكت 001 وقرروا يطلعون هذا المشروع. اليوم بعد 6 سنوات وأول سيارة تجي للخليج. طبعاً هذه جت قبل 9 شهور، جت في 7 كونكورس. كانت أول مرة تطلق للناس حول العالم، وشافوها كثير ناس لأول مرة على الطبيعة. بعدين راحت دارت العالم، واليوم رجعت لنا عشان نقول لكم وش سالفة هالمزيونة. DBX أول SUV أو سيارة دفع رباعي من أستون مارتن المصنع البريطاني. ليش قرر يسويها الحين؟ لأنه صار مع مرسيدس شريك قوي، محرك كهرب، تكييف. فصار اليوم أستون مارتن يقدر يدخل السوق وينافس أسماء كبيرة مثل لامبورغيني أوروس، بنتلي بنتايجا، بورش الكوبي، وكذا سيارة غيرها. وأنا أعتقد أنها بتكون من أجمل المنافسات. من مميزات الDBX أنها السيارة مصنوعة بالكامل على بلاتفورم جديد، يعني ما أخذوا شيء من سيارة ثانية وطوروا عليه، لا، جابوا قاعدة ألمنيوم جديدة وبنوا عليها السيارة. وهذه ميزة أتوقع أنها تتميز عنها عن باقي السيارات، مثلا اللامبورغيني الأوروس ولا البنتيجا ولا البورش الكاين. نفس القاعدة، كلهم يتشاركون نفس القاعدة. السيارة هذه مبنية تماما على قاعدة جديدة. المحرك جابوه من مرسيدس، سعته 4 لتر ب550 حصان، وما أتوقع تحتاج أكثر من كذا على جيب. وأستون مارتن معروفة أنها ما هي سيارة قوية بقدر ما هي سيارة عريقة، تمشي فيها في الشارع كذا تعطيك دفة لقدام عن باقي السيارات اللي حولك. خلونا نسولف لكم اليوم عن التصميم الخارجي. يقال أن هذا أكبر شبك تركب على أستون مارتن، مع أني أنا والله أشك، بس يمكن بالطول شيء جميل مرة مميز في السيارة. الإنارة حقتها اللي في الليل تعطيك منظر خيالي، بنوريكم إياها. فتحة الباب المعتادة من أستون مارتن، الجيب جاي بباب بدون برواز، وهذا طبعا يعطيه جمال أكثر. أنا أضمن أكثر شيء بيميز السيارة هذه تصميمها الخلفي، لأنه فعليا مو طبيعي. الوجهية حلوة متعودين عليها في أستون مارتن، الشبك، الأنوار، بس الخلفية حقتها حقت الفانتج على جيب في الشارع بيكون شكلها خيالي. وترى أنا يوم صورتها قبل كم يوم كذا صور خفيفة في سناب، كثير ناس قالوا لي كيف على الطبيعة، وش رايك في السيارة، وكثير ناس طبعا علقوا منبهرين في السيارة. بس أنا أقول لكم وعلى ضمانتي أن هذه السيارة يعني يمكن 80-70%
من جمال السيارة النهائية. أولاً لأنها مواصفات أمريكية، فهذه مثلاً يعني أحسها مشينتها شوي. الجنط يعني هذا مو بأحلى جنط تشتريه على السيارة، في جنوط أحلى بكثير. اللون حلو مرة، من الألوان الجميلة على السيارة، بس السيارة لما تطلبها على ذوقك وعلى مواصفاتك بتختلف اختلاف نهائي. حركة اللمبة اللي ماشية مع السيارة من أولها لآخرها بالانحناء هذا صراحة ما لها حل. السيارة إذا طلبتها فيها حركة خيالية، وهذه مو كثير سيارات تعطيك إياها، إلا السيارات اللي مرة غالية. تقدر تطلب معها طق مشناط عشان إذا رحت المطار بس الناس تعرف أنت شو راكب في الشارع. اللون خيالي، لوني المفضل. اختاروا، جايبين لكم هدايا فيها. شوفوا الطقم ما أجمله. هذه التفاصيل اللي تخلي عشاق أستون مارتن يحبونها. هذه هي المساحة، هذه أكبر من مساحة التخزين اللي في الأورس واللي في البنتلي وفي الكين الكوبي، من أكبر المساحات. عشان الحر. من جوا السيارة يعني أستون مارتن ما تغير شيء كثير. نلاحظ لمسة مرسيدس بقوة في السيارة. الماوس اللي هنا، التاتش باد، الأزرار اللي هنا، يعني تصدقون أستون مارتن فيها. أنا أحب أعشق أستون مارتن. يعني كثير ناس يسألون وش أحسن سيارة، وش أحسن براند عندك، أقول لهم أستون مارتن. بس يعني حبيبك من صدقك ليس من صدقك. يعني هذه السيارة بدأوا التطوير فيها ب 2014، بتطلع لنا ب 2020 2021 أول سيارة بتجي. حاطين فيها التكنولوجي القديم. ليش؟ يعني ليش جايبين التقنية حقة المرسيدس جي تي؟ يعني هذا شيء صراحة يزعل شوي. اليوم التقنية اللي موجودة في مرسيدس اليوم 2019 و2020 متطورة عن هذا الشيء. بس يمكن مرسيدس عارفين أن اللي يحبونها واللي صبروا عليها بالتقنية والتكنولوجي القديم اللي كان يعني مرة تعبان، كنت بقول كلمة أقوى بس قلت مرة تعبان، بيصبرون عليها بالتقنية حقت مرسيدس 2015 و2017. أكيد بيصبر عليها. طيب لا نطولها. المكيف فتحاته صغيرة شوي بس إن شاء الله إنه بيبرد. نلاحظ الشاشة باللمس. الحركة حقت الطبلون هذه مرة حلوة. الشيء الأساسي في أستون مارتن طريقة التشغيل من هنا، آسف شو قلتها بالغلط، والجير. المكيف تحكم فيه من هنا. أبد التقنية مرسيدس. طبعا في 4 وضعيات للقيادة، جي تي وإس وإس بلس، وفي شيء حق لو تبغى تسحب معك شيء القلص، وهذا شيء جديد بيكون على أستون مارتن، أنك أنت ممكن تسحب معك الجميل اللي ورانا الدي بي اس مثلا. إذا تبي تروح المكان تمسك خط في الجيب وهناك تطلع بالدي بي اس. من الأشياء الحلوة في السيارة طبعا أن عندك شماستين. هذه تصلح لنا لأن الشمس تحاصر في كل مكان. عندك 1 2. السقف الجلد، التفاصيل اللي في السقف خيالية. السقف فل بانوراميك، وهذا طبعا شيء ستاندرد، يعني هذا مو بشيء تطلبه وتدفع عليه، لا هذا يجيك شد بلد مع السيارة تشوف السماء كلها. الكراسي حقت السيارة ما لها حل، تحس انها كذا حضنتك من ورا وشكلها جميل. في شيء جميل مرة في السيارة خاصة للي بيركب ورا. خليني أوريكم إياه. أول شيء تلاحظه إذا جيت تدخل ما في الطلعة هذه، فتدخل بسهولة. عندك مساحة مو طبيعية قدامك. طيب التجربة الأولى للدي بي إكس، بسم الله. في بعض السيارات يمكن إذا طلع جيب أو طلع شيء جديد ما يعطيك نفس إحساس السيارة الأساسية. هنا أشم وأحس إني راكب أستون مارتن وأنا مغمض بدون أي نقاش. الدي بي إكس من الأشياء المميزة فيها أنا أتوقع سعرها مقارنة بالأسماء الكبيرة اللي اليوم موجودة في السوق، من لامبورغيني، من بنتلي، من
الجي كلاس، من الرولز رويز، جاي سعرها يعني نوعا ما مو في الوسط، بس منطقي للمقابل اللي انت قاعد تاخذه. سعرها من الوكالة بدون الضريبة يبدأ من 860 ألف ريال. طبعا هذا بدون أي مواصفات، يعني بدون أي إضافات للسيارة. كل ما طلبت أشياء زيادة كل ما ارتفع سعر السيارة. ممكن يوصل بعد الضريبة وبعد كل شيء إلى 1,300,000 ريال. وأتوقع سعرها بيخلي السيارة دائما تكون مميزة في الشارع. إلى الآن الناس ما عندها فكرة تقبل أنها تشتري أستون مارتن بهالكثرة، مع أن الوكيل عندنا وأتوقع حول العالم صار الوكلاء يقدمون خدمات خيالية من ناحية الضمان. يعني السيارة إذا ماني غلطان بتكون ضمانها 5 سنوات وصيانتها 3 سنوات، فخلاص أنت تشتري راحت بالك. الوكيل يقدم خدمات أسعار الصيانة، أسعار القطع الغيار. أول كانت مرة مبالغ فيها، اليوم لوجود مرسيدس شريك مع أستون مارتن في السيارة، فأتوقع كثير قطع بتصير يعني أسهل، أسعارها منطقية أكثر. يعني أنا أتذكر الأستون مارتن القديم الدي بي 9 والدي بي اس، الشاشة إذا خربت وصار فيها مشكلة تغيير الشاشة ب25 ألف ريال، قيمة سيارة صغيرة. هذا الشيء ما راح نشوفه في الأجيال الجديدة من أستون مارتن. وهذا شيء بيخلي السيارة تصير متداولة بشكل أكبر بكثير. أتوقع يعني بيكون له حضور وبصمة خيالية في عالم سيارات الدفع الرباعي في العالم. أعطونا رأيكم.